But my recent research has shown me that feminism has become an unpopular word. Women are choosing not to identify as feminist. Apparently, I am among the ranks of women whose expressions are seen as too strong, too aggressive, isolating, and anti-men, unattractive even. السلام عليكم. من كام شهر النسوية الأمريكية المتعصبة إيمي ماسترين كتبت تقول: نظام سيادة الرجل على المجتمع يحمي المرأة أكثر من النسوية. تقول ماسترين إنها كانت نسوية متعصبة وداعية لتحطيم منظومة سيادة الرجل على المجتمع، ونتيجة لهذا التعصب للنسوية طفشت من البلد اللي هي عايشة فيها وراحت سان فرانسيسكو عاصمة النسوية في العالم. وهناك في سان فرانسيسكو اكتشفت المفارقة المرعبة: نظام سيادة الرجل على المجتمع. هذا النظام الذي تركته خلفها لم يكن يهين المرأة وإنما كان يحميها. تقول: اكتشفت في سان فرانسيسكو أنه لا توجد حماية، ليس هناك غطاء من الرجال الصالحين للدفاع عني. الجريمة هنا في كل مكان، كل واحد هناك بيدافع عن نفسه بعضلاته، وبما أن المرأة أضعف جسديا من الرجل فكان الاعتداء علينا كما تقول سهل جدا. لا توجد امرأة قابلتها في سان فرانسيسكو إلا وتم الاعتداء عليها. الرجال ما أسهل أن يعتدوا على النساء لولا وجود رجال صالحين للدفاع عنهن. تقول: وهناك مثل شهير: لا يحميك من الرجل السيء إلا الرجل الصالح. تقول ماسترين: في نظام سيادة الرجل على المجتمع، في هذا النظام الرجل يستشعر بالمسؤولية، يشعر أنه مسؤول عنهم، مسؤول عن حمايتهم. ثم تختم ماسترين كلامها وتقول: نظام سيادة الرجل على المجتمع يعطي المرأة حرية أكثر مما تعطيها النسوية. في النظام النسوي أنت محتاجة تلتفتي خلفك كل شوية لئلا يعتدي عليك أحد. احتاجت ماسترين أن تسافر 3000 ميل لتكتشف أن نظام سيادة الرجل على المجتمع أفضل لها من النسوية كما تقول. ماسترين رجعت بسرعة لبلدتها الصغيرة وشعرت بالأمان مرة أخرى تحت نظام سيادة الرجل على المجتمع. بإمكانها الآن أن تنام مطمئنة في وجود رجال طيبين يحرصون على أمنها وحمايتها. هيا نبدأ الحلقة على بركة الله. والفيمينست اللي بيزعموا ان انت ممكن تبقى فيمينست ومسلم، تبقى من مناصري حقوق المرأة وترى ان الاسلام دليلا بينا على تكريمها ورفعة شأنها. اول ما سمعت الكلام ده من هذا الملحد عرفت ان في كمية جهل غير طبيعية عند الناس في موضوع النسوية. مفيش حاجة اسمها ان الفيمينيزم النسوية تعني مناصرة حق المرأة، مفيش الكلام ده. والفيمينست اللي بيزعموا ان انت ممكن تبقى فيمينست ومسلم، تبقى من مناصري حقوق المرأة. الفيمينيزم دي ايديولوجيا متكاملة. فيمينيزم دي لاحقة تعني ايديولوجيا. النسوية دي ايديولوجيا تعطي تصورا كاملا للوجود من منظور نسوي، رؤية شمولية للعالم زيها زي النازية والداروينية الاجتماعية والشيوعية. تريد رسم العالم، رسم الاقتصاد، رسم السياسة، رسم الثقافة، رسم الفن وفقا لنظرتها هي للعالم. مركزية النسوية، مركزية الفيمينيزم في قراءة كل شيء. فالنسوية ما هياش مناصرة لحق المرأة كما يظن هذا الشاب وكما يظن كثير من الناس. لا طبعا، النسوية هي ايديولوجيا مكتملة الأركان، تريد أن ترسم كل شيء وفقا للمنظور النسوي. فهي ايديولوجيا، ما هياش مجرد مناصرة لحق المرأة، هي أصلا لا علاقة لها بالمرأة كما سنوضح بعد قليل. فالنسوية ايديولوجيا، وهذه أول حقيقة عن النسوية في هذه الحلقة.
القضية الثانية في النسوية، البعض بيتصور إن النسوية تعني انتصار مفهوم الأنوثة، انتصار مفهوم الأنثى، وده غلط. النسوية ملهاش علاقة لا بالأنثى ولا بالأنوثة. النسوية مركز الغاية عندها، مركز الهدف عندها أن تصل إلى ما وصل إليه الرجل، وهذا ليس انتصارا للأنثى، هذا ليس انتصارا للنساء. النسوية بتقوم على الإعجاب بالذكورة واحتقار الأنوثة. الغاية عندهم أن تحقق ما حقق الرجل. هذا كبت للمرأة، اختفاء لمعالم المرأة، اعتراف بعلو القيم الذكورية. فالنسوية في الواقع هي إلغاء للمرأة لصالح الرجل، لصالح القيم الذكورية والنجاحات الذكورية والانتصارات الذكورية. سبحان الله، وكأن النسوية تقول لنا أن المرأة كائن ضعيف، ولن ينصلح هذا الكائن إلا بأن يكون رجلا. لابد أن يتقمص الشخصية الذكورية وأن يعيش النجاحات الذكورية. ده ملخص النسوية، وهذه كارثة النسوية. انت عاوزة تعملي محو لكل خصائص المرأة، محو لكل ما يميز المرأة، عاوزة تمسخي فطرة المرأة، تمسخي نفسية المرأة، تمسخي شخصية المرأة. عاوزة في الأخير المرأة تكون عبارة عن رجل في صورة أنثى. فهل ده انتصار لمفهوم الأنوثة؟ هل ده انتصار للنساء؟ لا والله، هذا تيار يدعو المرأة لتكفر بالأنثى وتكفر بما استقر في فطرتها كأنثى. الفيمينيزم تيار ظاهريا بيدعي ان هو بيهاجم الرجال، بيدعي ان هو بيكره الرجال، لكن في واقع الامر هو بيعترف بعلو قيم الرجل وعلو نجاحات الرجل، وبتحاول تتبنى هذه النجاحات والقيم. يريدون ان تعيش المرأة بطموحات الرجل ورغبة الوصول الى ما وصل اليه الرجل. دي قمة الفيمينيزم. ده أنا شفت والله نسويات صغيرات بيرفضوا التجمل، بيرفضوا وضع المكياج. عارفين ليه؟ ده بيرفضوا كمان إزالة شعر الجسد. كل ده لأنهم مغرورين بالطبيعة الجسدية الذكورية، حتى ولو لم يصرحوا بذلك. النسوية ضخمت الذكورية تضخيما عجيبا. النسوية، وأقولها بكل صراحة، عندها تعصب ضد المرأة، تعصب غير طبيعي، واحتقار لشخصية المرأة ونفسية المرأة وجسد المرأة. اللي بيركز في الخطاب النسوي بيصل لهذه النتيجة، إنهم بيحتقروا الأنوثة، بيحتقروها. وعشان كده هم مكروهين حتى من الملحدات في الغرب. حتى النساء الملحدات في الغرب أصبحن يكرهن النسوية. الفيمينيزم بتجعل الرجل هو السوبرمان، والغاية أن نصير مثله. الرجل عندهن هو النموذج المذهل، والغاية أن تصل إلى ما وصل إليه الرجل. هذا إلغاء للمرأة، مسخ كامل لشخصية المرأة. عمر ما كان هذا الكلام انتصار للمرأة، هذا كبت للمرأة، هذا مسخ لطبيعة المرأة، بيدمر نفسية المرأة، لأنه بيجعلها ترتدي ثوبا غير ثوبها. ده بيخليها تكره نفسها كأنثى، تحتقر جسدها، تحتقر نفسها. فالنسوية في الواقع هي صورة أخرى من صور التمييز ضد المرأة واحتقار المرأة. النسوية تقرير بدونية المرأة، وهذه هي الحقيقة الثانية من حقائق النسوية. النسوية صورة من صور التمييز ضد المرأة. القضية الثالثة في النسوية أن النسوية ترسخ دائما في أذهان النساء أن الرجال يتآمرون عليهن عبر التاريخ. الرجالة بيتآمروا عليكم حتى يكون كل شيء ذكوريا، مع أن النسوية زي ما فصلنا من شوية هي إحدى مناهج الذكورية، هي منهج ذكوري يحتقر المرأة. لكن المهم هنا أن احنا نعرف أن النسوية تقوم على ترسيخ صورة الرجل المتآمر الذي يتآمر على الأنثى عبر التاريخ حتى يجعل كل شيء ذكوريا. فكرة التآمر هذه إن أبوك بيتآمر عليك، أخوك يتآمر عليك، عمك، خالك، الرجال من حولك
كلهم بيتآمر عليك، هذا الموضوع في الأصل نوع من الاضطراب العقلي. ده اضطراب عقلي عندما يشعر الإنسان أن من حوله يتآمرون عليه. ده مرض عقلي اسمه البارانويا أو الذهان أو جنون الارتياب. فده مرض معروف في الطب النفسي، نمط تفكير معين بيخلي الشخص يشعر أن من حوله يتآمرون عليه، ويبدأ يفسر كل تصرفاتهم وفقا لهذه الفكرة التآمرية. الرجل بيعمل كده علشان تسود القيم الذكورية. هو بيقنعني إنه بيحبني علشان يفرض سيطرته عليا. بيفسروا كل سلوك وفقا لهذه الفكرة التآمرية. فالفيمينيزم عاوز الأنثى تفقد الثقة في المحيطين بها تماما، ودايما النسوية بتنعت الرجل بأن هو الكاذب الخائن الغادر، بينما المرأة هي المضطهدة البريئة الصادقة في كل الحالات. دايما النسوية بتشيع هذا الجو حتى تكون حالة التمرد لدى الأنثى. فمع الوقت الفتاة بتثور على الرجل، ثم تخلع طاعة ولي أمرها، ثم تثور على أسرتها، ثم تثور على كل شيء. فأول حاجة بتلعبها النسوية في عقل البنت الصغيرة إنها بتقول لها خدي بالك اللي حواليك كلهم من الرجال بيتآمروا عليك، فبتولد حالة من فقدان الثقة عند البنت، بتعيشها حالة من البارانويا. مع الوقت البنت هتصور على أبوها، هتصور على الأسرة، هتصور على كل شيء، هتطفش. فالنسوية بتولد شخصيات مريضة نفسيا، شخصيات تعيش عالما تآمريا. فبتلاقي دايما البنت المتأثرة بالنسوية بتعيش في انعزالية تامة، في اكتئاب، في عدائية شديدة لكل من حولها، وبتكون دايما النتيجة اللي احنا بنشوفها في أخبار الحوادث. البنت هربت، ألحدت، ارتكبت الفواحش، انتحرت. دلوقتي هعرض عليكم أعراض مرض البارانويا من أحد المواقع الطبية، وأتحدى نسوية واحدة ما عندهاش عرض من هذه الأعراض. مرض جنون الارتياب. من أعراض البارانويا الارتياب والشك من أفعال المحيطين بها. من أعراض البارانويا عدم الثقة بالمحيطين. من أعراضه أيضا التحول لشخصية عدائية. من أعراض البارانويا سهولة الشعور بالإهانة، تعتقد دائما أنها على صواب، لا تقبل المسامحة، تعتقد بوجود معان خفية وراء التصرفات العادية، العزلة عن المحيطين. دي بعض أشهر أعراض البارانويا. النسوية هي حالة مرضية، وهذه هي الحقيقة الثالثة في النسوية. النسوية حالة مرضية. أي أخت متأثرة ببعض أفكار النسوية أدعوها أن تراجع نفسها، أن تعود لربها عز وجل، أن تفضح المخططات التي تقوم بها النسوية، وأن تكشف المكر الذي تمارسنه دعاة النسوية في عقول الفتيات الصغيرات. القضية الرابعة في النسوية تقوم على توسيع رقعة الخلاف، توسع رقعة الخلاف بين الرجل والمرأة، تثوير المرأة على الرجل زي أي فلسفة إقصائية. فالنسوية فلسفة إقصائية تثير فئة من الناس ضد فئة أخرى حتى تحل محلها. ودي طبيعة الفلسفات الشمولية التي نشأت تحت مظلة العالمانية، أنها فلسفات إقصائية. يعني الشيوعية مثلا فلسفة إقصائية تقصي طبقة رؤوس الأموال لتحل محلها. النازية إقصائية لغير العرق الألماني. النسوية إقصائية للرجل. فدي كلها فلسفات شمولية إقصائية. لكن فكرة تثوير المرأة على الرجل بتحول المرأة إلى كائن عدائي، كائن كاره، كائن بنفسية معقدة. تشويه صورة الرجل في ذهن المراهقات هذا موضوع خطير، وللأسف أقولها بمنتهى الصراحة، ليس فقط النسويات من يفعلن ذلك الآن، وإنما بعض النساء دون أن تدري تشوه صورة الرجل في ذهن البنت، بتشوه صورة الرجل عموما في أذهان البنات، وهذا يدمر نموذج القدوة في حياتهن. تدمير قيمة الأب في ذهن البنت، قيمة المربي، قيمة ولي الأمر، هذا شيء في منتهى الخطورة.
ده بيدمر نفسية البنت، بيدمر نموذج القدوة في حياتها. وإذا دمرت القدوة في حياة الفتاة يسهل اقتياد الفتاة بعد ذلك حيثما أرادوا. وده هدف النسوية الأساسي، إنهم يفقدوها القدوة، وبالتالي تتفكك عندها القيمة، تقاد بعد ذلك حيثما شاءوا. وهذه هي الحقيقة الرابعة في النسوية، أنها فلسفة إقصائية للرجل، حتى بعد ذلك إذا تم إقصاء الرجل من عالم الفتاة تقاد الفتاة بعد ذلك حيثما أردن. القضية الخامسة في النسوية، وهذه القضية هي أخطر قضية وأهم قضية، أهم ما في هذه الحلقة، أخطر إشكالية على الإطلاق في ملف النسوية، وهي أن النسوية تستلزم الإلحاد في دين الله عز وجل. وهذه أخطر تبعات النسوية على الإطلاق. فالمرأة إما أن تتخذ مرجعيتها النسوية، وإما أن تتخذ مرجعيتها القرآن والوحي الإلهي والنص الشرعي. إما مرجعيتك أيتها المرأة القرآن والدين والنص الشرعي، وإما مرجعيتك النسوية. إذا كان مرجعك في القيمة، في السلوك، في التصور هو النسوية، إذن فالنسوية دينك. قال الله عز وجل: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. لكن هم لا يعبدون الأحبار ولا يعبدون الرهبان، لكن لما جعلوا مصدر القيمة ومصدر السلوك ومصدر التصور هو ما يمليه عليهم الأحبار والرهبان، ما أحله الأحبار والرهبان صار حلالا، وما حرموه صار حراما، فتلك عبادتهم إياهم. وهذا هو تفسير الآية بإجماع المفسرين. فما تجيزه النسوية يصير جائزا، وما تمنعه النسوية يصير ممنوعا. إذن دينك أيتها الفتاة المؤمنة بقيم وسلوك وتصورات النسوية، دينك هو النسوية وليس الإسلام. فدين الإنسان، ديانة الإنسان هي مرجعه في السلوك والتصور والقيم. فإما أن يكون مرجعك النص الإلهي، وإما أن يكون مرجعك النسوية. من كان النص الإلهي القرآن والسنة مرجعه فهو المسلم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال الله عز وجل: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. فالمسلمة تسلم لشرع الله عز وجل في كل أمر ونهي، تسلم للوحي الإلهي. فالإسلام هو التسليم للشرع الإلهي، الانقياد التام لله عز وجل، هذا هو الإسلام. وعشان كده ما ينفعش نقول حاجة اسمها نسوية مسلمة، مفيش الكلام ده. زي بالظبط مفيش ماركسية مسلمة، مفيش إلحاد مسلم. إما نسوية أو إسلام، إما إلحاد أو إسلام. النسوية تحل ما حرم الله عز وجل، النسوية تحل إسقاط ولاية الرجل على المرأة في الزواج، ترفض قوامة الرجل، تحل الشذوذ، تحل الفواحش بالتراضي. النسوية تحل كثير من المحرمات المعلوم بالضرورة من الدين حرمتها. النسوية أيضا تحرم ما أحل الله عز وجل، بتحرم التعدد للزوج. مش قصة إنها مثلا بترفض إن زوجها يعدد، لا، ده هي ترفض هذا كتشريع إلهي. فالنسوية تحل بعض ما حرم الله عز وجل، تحل الكبائر. والنسوية أيضا تكره بعض ما أنزل الله عز وجل في كتابه، تكره بعض ما أحل الله عز وجل، وهذا ليس له مسمى إلا الإلحاد. ما هو ده الإلحاد؟ ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. إذن فالحقيقة الخامسة في النسوية أنها إلحاد عن دين الإسلام، النسوية إلحاد. القضية السادسة في النسوية وهي أن الإنسان خلق مكلفا، خلق ليختبر
ثم يموت ويحاسب على ما قدم. هكذا فطر وبهذا كلف، وعلى هذا أرسل الله الرسل وأنزل الكتب وأقام البينات. فالإنسان معيار نجاحه التقوى والعمل الصالح، وليس المصالح المادية الدنيوية النفعية. معيار نجاح الإنسان في هذه الدنيا، المعيار الصحيح، هو بأي قدر سلم لشرع الله عز وجل، بأي قدر انقاد لله عز وجل في كل أمر ونهي. هذا هو معيار نجاح الإنسان في هذه الدنيا. بأي مقدار انقاد الإنسان لله في كل أمر ونهي، هذا معيار نجاحك. لكن النسوية لم يكن هذا مرادها يوما. النسوية مش قضيتها التسليم لشرع الله، وإنما منتهى مراد النسوية تحقيق مصالح دنيوية، مكاسب مادية، نجاحات أرضية. ده منتهى مراد النسوية. فالنسوية فلسفة مادية ليست لها أي غاية إيمانية أو غاية تزكية بالأعمال الصالحة، ما عندهاش الكلام ده أصلا. هي فلسفة مادية مصلحية نفعية. وهذه هي الحقيقة السادسة عن النسوية، أنها فلسفة نفعية مصلحية. وبصراحة دي حاجة خايبة. يعني ماذا يستفيد الإنسان إذا ربح كل شيء وخسر دينه؟ هيستفيد إيه؟ ماذا يستفيد إنسان لو حصل كل شيء في هذه الدنيا وهو يعلم أنه ولد ليموت؟ الاستخلاف الحقيقي للإنسان على هذه الأرض، الاستخلاف الذي يجعل الإنسان يشعر أنه إنسانا، هو استخلاف عبودية، استخلاف عبودية لله عز وجل، وعمارة إيمانية، وليس مجرد عمارة دنيوية. بهذا يشعر أنه إنسان. بينما كلما اقترب من المادية استشعر الدونية، استشعر بالبهيمية. فسمو الإنسان في تحقيق معنى العبودية لله. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. فأي تقدم دنيوي غير مزكى بالوحي الإلهي هو في معيار الله عز وجل لا شيء. إن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب. فالإنسان يتزكى بقدر ما عنده من نور النبوة. وكل تقدم مادي مجرد من الوحي الإلهي لا قيمة له. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها. فماذا كانت النتيجة؟ إذا لم يتزكى التقدم بالوحي الإلهي فلا قيمة له. فعمارة الدنيا ليست مرادا في ذاتها، وإنما تمدح بقدر تزكيتها بالوحي الإلهي، بقدر انتفاعك بها أخرويا، بقدر نفع الناس بها لله. هنا فقط تمدح عمارة الدنيا. القضية السابعة في النسوية هي أن النسوية تحالفت مع الشيطان. أنا أتصور أن الشيطان منبهر بما آلت به النسوية اليوم في العالم. النسوية كل همها المثلية الجنسية، وده لب النسوية. لأنك لو ثورتي المرأة على الرجل وأقصيت الرجل بعيدا، فماذا هو الإشباع؟ المثلية. النسوية مهمومة بالهوية الجنسية والجندر. النسوية مهمومة بمنع تجريم الإجهاض. اللي عاوزة تجهض تجهض، مفيش حاجة اسمها تجريم إجهاض. الإجهاض قتل الأطفال الأبرياء، هذا حقك، هذا جسدك. افعلي مع جنينك كما تحبين، اقتليه وقتما أردت. القانون النهاردة في الغرب يشرع للمرأة أنها تقتل جنينها، مفيش أي مشكلة إطلاقا. النسوية تحالفت مع التحرر الجنسي بكل صوره. النسوية تحارب الأمومة، تطالب بتحرير المرأة من الأمومة، وكأن الأمومة قيد على المرأة. النسوية تشرع قضايا الرحم الصناعي والإنابة في الحمل. النسوية مليانة مصايب، صدقوني، توزع على قرية من الشياطين. الشيطان يقف بعيدا يصفق مما آلت إليه النسوية. النسوية أصبحت ورقة رابحة
في الرأسمالية الغربية. النسوية أصبحت الورقة الرابحة في الإباحية العالمية، في تجارة الإباحية. النسوية تحالفت مع كل صور الشذوذ والفاحشة وقتل الأجنة. يعني متخيلة حضرتك أن النسوية تبرر القتل، تبرر قتل الأجنة، وتبيح الفاحشة بكل صورها، وتحل بعض ما حرم الله، وتكره بعض ما أنزل الله عز وجل، فتبيح القتل، تبيح الفواحش، وتقوم بالإلحاد في دين الله عز وجل. ماذا يريد الشيطان أكثر من ذلك؟ ده لو أراد أكثر من ذلك من الإنسان يبقى طماع، يعني قتل وارتكاب فواحش وإلحاد. ماذا يحتاج الشيطان أكثر من ذلك؟ فالنسوية هي دين الشيطان. دين الشيطان تم التبرير له كفلسفة تريد الانتصار للمرأة، وهي والله في واقعها تريد إخفاء المرأة، تريد إعلاء مفاهيم إلحادية شيطانية بهيمية لا أكثر. المفروض في الختام إني أتكلم عن حق المرأة في الإسلام، وعن مقارنة صورة المرأة في الإسلام وصورة المرأة في الإلحاد المادي. لكن أنا عرضت هذا الموضوع بالتفصيل في حلقة سابقة مستقلة، ورابط هذه الحلقة وهي مهمة جدا لكل نسوية ولكل من تأثر بالفلسفة النسوية. هذه الحلقة مهمة جدا فشاهدوها. رابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو. وفي الختام وإجمالا لما سبق، فالنسوية هي أيديولوجيا، النسوية هي فلسفة متكاملة تحاول أن تعطي تصورا للوجود وفقا للنظرة النسوية. النسوية مهمتها تثوير المرأة على الرجل، إيجاد خلاف بينهما ثم توسيع هذا الخلاف مع الوقت. مهمتها تشويه صورة الرجل، تحطيم نموذج القدوة في ذهن الفتاة. النسوية توصل الفتاة إلى جنون الارتياب، إلى الشعور بأن الرجال يتآمرون عليها، فتعاني حالة بارانويا مجتمعية تعيشها النسوية. أما أخطر ما في النسوية فهي أنها تستلزم الإلحاد. هي إلحاد، تحل بعض ما حرم الله عز وجل وتكره بعض ما أنزل. وأقصى ما تريد النسوية تحقيق بعض المصالح الدنيوية النفعية المادية. والنسوية تحالفت مع المثلية الجنسية، تحالفت مع قضايا الهوية الجنسية والجندر، وهي أيضا تمنع تجريم الإجهاض. اللي عاوزة تقتل ابنها هذا حقها في النسوية، وهي تبيح كل صور الفواحش بأنواعها المختلفة. فالنسوية في الأخير هي دين الشيطان بمثلث إباحة القتل وإباحة ارتكاب الفواحش والإلحاد في دين الله عز وجل. النسوية للأسف إلى حلبة صراع بين الرجل والمرأة. أدخل أفكار النسوية إلى عقل أي امرأة في بيت هادئ وانتظر قليلا، وسوف يتحول هذا البيت إلى حلبة صراع. طبعا النسوية في بلادنا الإسلامية تتزيى بزي خبيث، وهو النسوية الإسلامية أو النسوية المتأسلمة. تعتمد النسوية المتأسلمة في بلادنا على بعض حالات اضطهاد المرأة، بعض حالات ظلم المرأة، بعض حالات إيذاء المرأة الذي يحصل من بعض الرجال الظلمة. فتستغل النسوية المتأسلمة هذه الصور، تضخم هذه الصور، وتبدأ من خلالها في بث سمومها في أذهان بناتنا. فلا بد أن نعي خطورة هذه الحركة، ولا بد أن نعي أن الإسلام في تشريعه عدل كله ورحمة كله وحكمة كله. لم يأتي في صف الرجال على حساب المرأة، ولم يأتي في صف المرأة على حساب الرجال. فالإسلام وضع التزامات على الرجل كما وضع التزامات على المرأة. الإسلام قيد العلاقات الجنسية، وهذا ضد هوى الرجل. والإسلام حمل الرجل مسؤولية النفقة، أن ينفق. وشرط الزواج في الإسلام، شرط الزواج الديمومة، الاستقرار، إنك تتزوجها وأنت إن شاء الله سوف تدوم هذه العلاقة، وعليك التزامات تجاه هذه المرأة مدى الحياة. وهذا أيضا
ضد هوى الرجل. الإسلام حمل الرجل المسؤولية، مسؤولية حماية هذا البيت واستقرار هذا البيت والحفاظ على هذا البيت، التزامات تجاه المرأة. الإسلام جعل الجنة تحت أقدام المرأة. النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل يريد أن يخرج مجاهدا في سبيل الله عز وجل: أحية أمك لسه عايشة؟ قال نعم. قال: الزم رجلها فثم الجنة. الإسلام جعل 3/4 الاهتمام بالأم والربع للأب. علاقة الرجل بالمرأة في الإسلام ليست علاقة نزوة عابرة يتركها بعدها محطمة نفسيا، وإنما عهد والتزام طيلة عمره تجاه هذه المرأة، ميثاق غليظ سيسأل عنه لو قصر فيه: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. بل إن درجة الشهادة ينالها الرجل لو دافع عن المرأة، ومن قاتل دون أهله فهو شهيد. من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. خياركم لنسائهم. هذه نظرة الإسلام للمرأة بإيجاز. هذه بعض التزامات الرجل تجاه المرأة في الإسلام. أما نظرة الإلحاد المادي إلى المرأة، القرد كما يسمونها، المرأة الأقرب للغوريلا كما يقولون في كتبهم، وكما شرحت بالتفصيل في هذه الحلقة التي قلت أن رابطها في أول رابط في وصف الفيديو، فهذه النظرة لا تحدثكن عنها النسويات في بلادنا. فشاهدوا هذه الحلقة لتعرفوا قيمة المرأة في الإلحاد، لتعرفوا كيف أنها ينظر إليها كمرحلة وسط بين الأورانجوتان وبين البشر، بين القرد وبين البشر. هذه النظرة التي لن تسمعها ولن تسمعيها من نسوية في بلادنا، لن تسمعها ولن تسمعيها من ملحد في بلادنا، لكنها هي النظرة التي تقررها أسس كتب هؤلاء في الغرب. أما الشبهات التي تثيرها بعض النسويات في بلادنا عن المرأة في الإسلام، فقد أفردت لها سلسلة مستقلة على قناتي. رابط قائمة تشغيل هذه السلسلة في وصف الفيديو. في تاني رابط في وصف الفيديو قائمة تشغيل سلسلة المرأة في الإسلام والرد على أشهر الشبهات في هذا الموضوع، وتفنيد الهراء الذي تفتريه بعض النسويات في هذا الباب. أشكركم على حسن الاستماع وأعتذر لو أطلت عليكم، لكن هناك جوانب مهمة أحببت أن أحيط بها في هذه الحلقة، وربما هناك جوانب أهم وأخطر في موضوع النسوية، فهي فلسفة من أخطر ما يكون. غفر الله لنا تقصيرنا، اللهم آمين. لا تنسوا مشاركة هذه الحلقة ولا تنسوني من صالح الدعاء، ونلقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.